علاش كنعطيو ال cadeau؟ ومادام كل مرة كنخسر فلوسي باش نشري cadeau، donc خاصني نعرف حنا اصلا علاش كنعطيو cadeau. Alors غير بشوية عليك، الا كنتي انت كتعطي les cadeaux، او اكثر اهمية الا كنتي انت كتاخذي les cadeaux، غادي نعطيك دليل علمي اللي غادي تصيفطيه لراجلك باش تقنعيه يبقى يشري لك cadeau ات كثر. يلا صيفط هذا الفيديو لراجلك دابا، يلا انا كنساين. Donc سمعني السي راجل، ملي كنعطيو les cadeaux الدماغ ديالنا كيفرز واحد الهرمونات، الدوبامين والاوكسيتوسين، وهاد الهرمونات هما المسؤولين على السعادة ديالك وكيخليوك تحس براسك فرحان. Donc ملي كتعطي داك ال cadeau راه كتعطيه باش انت تحس براسك فرحان، اما هي مسكينه ما عليه والو، كتاخذ من عندك ال cadeau غير باش تفرحك انت وصافي. شتي التضحية كي دايرة. واصلا جدادنا الاولين القدام كانوا بداو كيعطيو الهدايا كوسيلة للبقاء، وسطر لي الله يخليك على كلمة للبقاء، يعني بحال كيعطي لذاك الشخص الاخر ياكل باش ما يدابش معاه ويشري معاه معرفة. Donc حتى انت صديقي الا بغيتي تحافظ على البقاء ديالك في الدار خاصك تضربها تطلع وتجيب ال cadeau عشان الليلة دي تعدي على خير. وانت يا اختي انا درت معاك زوين ودبرت لك على cadeau، وديري ديك abonner معاك الله يعطيك، وتا انا لا كان شي cadeau معاك تما زعما راه ما نقولش لا.